اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. صلاة الله على طه اليماني شفيع الخلق في يوم القيامة دعوني فالذي أهوى دعاني وأبداني من البشرى وأظهر لي غميضة المعاني يقينا عندما كشف اللثام سقاني الكاس في دمن سقاني على لله من تلك المدامة وفك القيد من بعد امتحاني وأدحفني بعنواع الكرامة حضرناهم على خمر الدنان عليهم عمطرت تلك الغمامة والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه. وحين برز صلى الله عليه وسلم من بطن أمه برز رافعا ضربه إلى السماء موميا بذلك رفع إلى أن له شرفا على مجد والسماء. وكان وقت مولد سيد الكونين من الشهور شهر ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين وموضع ولادته وقبره بالحرمين. وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مخضونا مكحولا مقطوع سرا تولد ذلك الشرف عند الله أيدي القدرة. ومع بروز هذا العالم ظهر من العجائب ما يدل على أنه أشرف المخلوقين وأفضل العبائد. وقد ورد عن عبد الرحمن بن عوف عن أم الشفاء رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يدي فاستهل فسمعت قائلا يقول رحمك الله رحمك رب. قالت الشفاء فضاء
المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعد قصور الروم قال ثم ألبست ونجمت فلم أنشب أن غشيتني ظلمة ورعب وخشعرة عن يميني فسمعت الله إلي يقول أين ذهبت بي قال إلى المغرب وأسفر ذلك عني ثم عاد ليرعب وظلمة وكشررة عن يساري فسمعت الله إلي يقول أين ذهبت بي قال إلى المشرق قالت فلم يزد الحديث مني على بال حتى ابتعث الله فكنت من أول الناس إسلاما وقد ترجمت السنة من عظيم المعجزات وباهر الآيات البينات بما يقضي بعظيم الشرف عند مولاه وأن عين عنايته بكل عين مرعاه وأنه الهادي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. ثم إنه صلى الله عليه وسلم بعد أن حكمت القدرة بالدهور فانتشرت في الأكوان لوامع نور تسابقت إلى رضع المرضعات وتوفرت رغبات أهل وجوده في حضانة هذه الذات صلى الله عليه فنفتت حكم من الحضرة العظيمة بواسطة سوابق القديمة بأن الأولى بتربية هذا الحبيب وحضانته سيدة حليمة وحين لاحظت عيونها وبرز في شأنها من أسرار القدرة الربانية مكنونها صلى الله عليه نزل قلبها من الفرح والسرور ما دل على أن حظها من الكرامة عند الله حظ المغفور صلى الله عليه فهانت عليه هنو الأمهات على البنين ورغبت في رضائه طمعا في نيل بركاته التي شملت العالمين فطلبت من أمه الكريمة أن تتلى رضعه وحضانته وتربيته بالعين الرحيمة فأجابتها بالتلبية لدعائها لما رأت من صدقها في حسن التربية ووفور دوائها فترحلت به إلى منازلها مسرورة وهي برعاية الله محفوظة وبعين عنايته ممدورة وشاهدت في طريقها من غريب المعجزات ما دلها على أنه أشرف المخلوقات مشارفها وأتنها ضعيفتان ورجعت وهما لتواب قابلات أسبق صلى الله عليه فقدرت الشارف وسياه من الألبان بما حير العقول والأذهان صلى الله عليه وبكي عندها في حضانتها وزوجها سنتين تتلقى من بركاته وعجائب معجزاته
ما تغر به العين وتنتشر أسراره في الكونين حتى واجهته ملائكة التخصيص والإكرام بشرف الذي عمت بركاته الأنام وهو يرعى الأغنام فجاءه على العبد إذ جاء تشريف فشق الأبطال فشقوا بدنه ثم أخرجوا من قلبه ما أخرجوه وأودعوا فيه من أسرار العلم والحكمة ما أودعوه وما أخرج الأملاك من قلبه عذاب ولكنهم زادوه ظهرا على ظهر صلى الله عليه وهو مع ذلك في قوة وثبات ويتصفح من صدور القدرات الإلهية بائر الآيات صلى الله عليه إلى مرتعته الصالحات العفيفة ما حصل على ذاته الشريفة فتخوفت عليه من حاله صلى الله عليه ولم تدري أنه ملاحظ بالملاحظة ذمات من مولاه فردته إلى أمه وهي غير شهية في براقه ولكن لما قام معها من حسن القلب عليه وإشفاقه بحمد الله في حسن مجيد ومقام كريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فنشأ صلى الله عليه وسلم على أكمل الأوصاف يحفه من الله جميل الرعاية وضامن الألطاف فكان يشب في اليوم شباب السبي في الشهر ويظهر عليه في سباه من شرف الكمال ما يشهد له بأنه سيد ولد آدم ولا فخر صلى الله عليه ولم يزل أنجم سعوده طالعة والكائنات لعهده حافظة ولأمره طائعة فما نفذ على مريض إلا شفاه الله ولا توجه في غيث إلا وأنزله مولاه حتى بلغ من العمر أشده ومدت له من سن الشباب والكهولة مده فجاءه حضرة الإلهية بما شرفت به وحده فنزل عليه الروح الأمين بالبشرى من رب العالمين فتلا عليه لسان الذكر الحكيم شاهدا وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم فكان أول ما نزل عليه من تلك الحدود من جوامع الحكم قوله تعالى اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم فما أعظمها من بشارة أوصلتها يد الإحسان من حدد الامتنان إلى هذا الإنسان وأيدتها بشارة الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان ولا شك أنه صلى الله عليه وسلم هو الإنسان المقصود بهذا التعليم من حضرة الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم
أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. ثم إنه بعدما نزل عليه وحي البليد فتحمل آباء وتبديه فجعل الخلق إلا الله على بصيرة وأجابه في الإذعان من كانت له بصيرة منيرة صلى الله عليه وسلم. سبقت بها الأقطية والأقدار تصرف بسبك إليها المهاجرون والأنصار صلى الله عليه. وقد أكمل الله بهمة هذا الحبيب وأصحابها هذا الدين وكبت بستة بأسهم قلوب الكافرين والملحدين وهدر على يديه من عظيم المعجزات ما يدل على أنه أشرف الأهل الأرض والسماوات فمنها تكسير القليل وفور العليم وتسليم الحجر وطاعة الشجر وانشقاق القمر والكبار في المهيبات وحنين الجدع الذي هو من خوارق العادات وشهادة الطب له والغزالات بالنبوة والرسالة إلى غير ذلك من باهر الآيات وغرائب المعجزات التي أيده الله بها في رسالته وخصه بها من بين البرية وقد تقدم له قبل النبوة إرهاصا هي على نبوته ورساله من أقوى العلامات فما ظهورها وانتشارها سيد بها الصادقون من المؤمنين وشك بها المكذبون من الكافرين والمنافقين فتلقاها بتصديق وتسليم كل ذي قلب سليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه. ومن الشرف الذي اختص الله به أشرف الرسول بإخراجه إلى قدرة الله بر الوصول وظهور آيات الله الباهرات في ذلك الميراد وانتشر السماوات ومن فوقهن بإشراق النور ذلك الصراط. فقال رد الحبيب صلى الله عليه وسلم ومعه أمين جبريل إلى حضرة الملك الجليل مع التشريف والتهجير فما من سماء ورجال إلى وبدره أهلها بالترحيب والتكريم والتغيير وكل رسول مر عليه بشره بما عرفه من حق ذات الله واشرف المنزلة لديه حتى جاوز السمع في البال ووصل إلى حضرة الإدلاك نزلت من الحضرة الإلهيات أوامر النفحات القربيات وواجهته بالتحيات وأكرمته بالجزيل العافيات وأولاده جميل العباد ونادته بشريف في التسليمات. فتأنسنا على تلك الخضرة بتحيات المباركات بالصلوات الطيبات فيا لها من نفحات غامرات
الظاهرات والتجليات العاليات بقدرة باهرات تشهد فيها الذات للذات ونلقى عواطف الرحمة والثواب خوف يرضى بعيد الخضوع والإقبال رتب تسقط أماني حسر دنا ما وراءهن وراءه عقل الحبيب صلى الله عليه وسلم في تلك الخضرة من شريعة أقل وانت سلام العلمية بما تصفه إلى عبدي ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى وما هي إلا من حالة حسست في حضرة الامتنان هذا الإنسان وله من حواتفه الرحيمة ما يتلو عن حمله الثقلان وتلك مواهب لا يقصر الكلام على شيخ حقائقها ولا تستطيع الألسن أن تضرب عن خلف الدقائق فيها وحسس بها الخضرة الواسعة هذه العين النادرة والأذن السامعة ولا يطمع طامع في الإطلاق على مستورها والإخافة بشهور نورها فإن حضرة جل عن نذر الناذرين وارتباط نازل على غير سيد المرسلين ونيئا للحلوة محمدية ما وجهه من عطايا حضرة الأحدية وبلوغها إلى هذا مقام الرديء اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وحيث تشرفت الأسماء بأخبار هذا الحبيب المحبوب وما حصل له من الكرامة في عوالم الشهادة والغيوب تعرض همة المتكلم إلى نشر محاسن خلق هذا سيدي وأخلاقه ليعرف السامع ما أكرمه الله به من الوصف الحسن والخلق الجميل الذي خصصت به عنايته الله صلى الله عليه وسلم ما أملي عليه من شريف الأخلاق بأذن وعيا فإنه يشاء فيجمعه من أوصاف الحبيب على رتبة العالية وليس يشابه هذا السيد بخلق وأخلاقه بشر ولا يقف أحد من أسرار حكمة الله في خلقه وخلقه على عين ولا دم فإن العناية الأزلية طبعت على أخلاق إنسانية وقامته بصورة حسنة بدرية فلقد كان صلى الله عليه وسلم مرفوع القامة أبيض اللون مشربا بخمرة واسع الجبين حسنا وشعره بين الجمة والأخرى صلى الله عليه وسلم بمفاصل وأطرافه والاستقامة الكاملة في محاسنه وأوصافه لم يجد بشر على مثل خلقه في محاسن مناظره وسمعه ونطقه قد خلق الله على أجمل صورة فيها جميع المحاسن منصورة وعليها مقصورة إذا تكلم الناس من المعارف والعلوم نفائس الدرار ولقد أوتي من جوامع الكلم ما عجز عن الإتيان بمثله مصاكي البلغاء من البشر تتنزه العيون في حدائق المحاسن جماله ولا تجد مخلوقا في الوجود على مثاله سيد ذكر مرتبس والمشوين ونوم اليفاء ما سوى خلق النسيم ولا غير محيا روضة الغناء رحمة كله عزم وعزم ووقار عزمة وحياء
معجز القول والفعال كريم الخلق والخلق مقسط معطاء وإذا مشى فكأنما ينحط من صباب ويفوت سريع المشي من غير خباب فهو الكنز المتوسم الذي لا يأتي على فتح باب عصابه مفتاح والبدر التيم الذي يأخذ الباب إذا تخيله أو سناه لا حبيب جوار بن من خجوته تحيرت الألباب في وصف معناه وماذا يغرب القول عن وصف ينجز الواسفين أو يدرك الفهم معنى ذات جلت أن يكون لها في وصفها مشارك أو قريب ولما أحسن فلو عند السنة للبدء عند تمام لم يوصف وعلى تظن واصفي بوصفه يا ابن الزمان وفيه ما لم يوصف فأجل قوله العظيم وأوسع فضله العليم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين هلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل ولفظ المحتوي على المعنى الجيل إذا دعاه المسكين وأجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاق الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية ومن نشر به تأثرت الطرق والمنازل وبأرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل صلى الله عليه فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو مطلقا عن زين الوجود أجملت في وصف الحبيب وشأنه وله العلا في مجده ومكانه أوصاف عي قد تعالى مجدها أخذت على نجم السهى بعياده صلى الله عليه وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاد العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله بهذا الأمد المكرم من التكريم والتعظيم والخلق العظيم فحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم
أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه نور المصطفى نور المصطفى على الأكوان على الأكوان حبيبي محمد خير المرسلين نور
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walaman adama fikrumin darah asabi Muhammadiyati wukuda tawajjahullah wa mutasim syekhi wa habib Muhammadin sallallahu alaihi wasallam a'is ala saifi masyhura wa fi'lihi mahmuda wa ayatu ba'amali bi'amali maqbula wa dhati bitawassutil khalihati wasilatil mawsula. Allahumma ya man ilaihi tatawajjahul amalu fata'udu ghabira وعلى بابيته تخاطر حال فتحسها منه القيودات الهامرة نتوجه إليك وسائل لديك سيد المرسلين عبدك صادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن نصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك شاملة الأبي أكبر المحبوب لك والمحفظ شرف الأفخار في كل موطن من موادن قربي ومدار واسم ذاتك في عبادك وساكي كؤوس إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين على عبد المحبوب الخالق المحسوس منك في أجل الخصائص. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة ربه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جهاد النبي الكريم ونصلك بشرف المقام العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا بجميع أطوارنا وتقربنا بجميع رعايتك وحسين وقايتك وأن تبلغ من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتقبل منا ما تحرنا في نياتنا وأعمالنا واسألنا في حضرة هذا الحبيب من العارفين وفي طرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤثرين ولأهلك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا برحمتك الخاصة فلا تظلمنا ودنونا جميعا هي مسؤولتنا إليك فلا تغيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستسلمين أن تقابل مذنبا منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل وأن تسألنا إما نصر هذا الحبيب وجرى وله وظهر وأمم ببركة وسلم بسيد أولادنا ووالدينا ولقرنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وعدم مرات بجميع أقطار منصورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا مسورة فاقض اللهم قربة المقلوبين وقضي بين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانظر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين وفي شر المعتدين والظالمين واغفر عذاب لك حق بجميع نواهي والأقطار وعجب التعجيل من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار وجعلنا يا ربي بالرفقة من جميع البلايا وفي خزي مكان الذنوب والخطايا واجعلنا بالأمر بطاعتك وصدق في حكمتك قائمين وإذا توفينا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين واختم لنا منك بخير أجمعين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب عاصم الأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Takun likulli da'in dawa wa likulli 'allatin shifa'a wa ala alihi wa sahbihi. Ayyuhal hadirin rahimakumullah, ayyuhal habaib, wabil khusus Habibullah Al-Baharun, Sayyid Fuad Baharun, dan para sayyid yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu, ayyuhal masyayikh, ayyuhal asatid, para sepuh bini sepuh, wabil khusus al-walid, orang tua kita, guru kita bersama beliau Ki Haji Mudri Abdullah, yang mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa melindungi beliau, menjaga beliau dari mara bahaya, dari fitnah, dari segala yang membahayakan beliau. Mulai kepada ahli bait beliau, putra-putri beliau, cucu-cucu beliau, sehingga kita masih diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala terus menderekkan beliau, mengikuti apa yang dianjurkan beliau, apa yang dicontoh beliau, dan mudah-mudahan kita juga mendapatkan berkahnya dari beliau semuanya. Para sahabat, para konco, wabil khusus akhinal kiram, sahibul bait, Ustadz Afrikan, yang mana masih teringat, sangat terngiang waktu itu kita masih bersama, waktu itu juga dalam melaksanakan acara seperti ini, waktu itu masih terngiang dalam pikiran saya pribadi, juga kepada yang di masa tersebut itu dari Pondok DD Darut Taqwa itu jalan nyampe ke Jalan Pedek itu hanya untuk mengikuti, hanya untuk mengagungkan baginda Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang pada saat itu hanya kita disuruh oleh beliau nggak ngerti apa maksud dan tujuan, nggak ngerti apa yang dimaksud, tidak ngerti apa yang dicari, hanya ikut, terus pokoknya pelaku jalan dari DT. Waktu itu nggak seperti sekarang ini rame, masih sepi, Segar Bencah belum ada jalan. Bukit Kencana Jaya itu hanya jalan, waktu itu tempat pembuangan sampah kalau masih nggak salah itu. Jalan, bayangkan coba, dari pondok sampai Jalan Pedek sana jalan. Apa yang kita lakukan nggak ngerti, apa yang kita cari nggak ngerti, wis pokoknya melok, apa ngerti, wis pokoknya melok grebungi wae. Itu aja sampai sana sudah luar biasa malam. Pulang dari sana, dari Pedek, acara mengikuti seperti ini, pulang dari pondok hampir subuh. Habis itu masih paginya sekolah. Teringat dengan saudara kita Akhinal Kiram Ustadz Afrikan juga yang lainnya. Apa yang dilakukan oleh beliau Abuya, nyuruh putra-putranya, terutama kita sebagai yang mondok waktu itu di situ, itu hanya ingin memberikan suatu contoh, memberikan suatu teladan, cara mengikuti, cara mahabbah, cara muhibbin kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana tidak, apa yang disampaikan oleh baginda Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika acara seperti ini, ketika maulid dibaca, ketika sholawat dikumandangkan, ketika qasidah qusaidah dilantunkan, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala mengutus malaikat yang di situ mendatangi majelis tersebut, bertugas untuk mencatat orang yang mendatangi, orang yang membaca, orang yang berpartisipasi, orang yang berkepentingan atau yang terlibat dalam acara tersebut, acara mengagungkan baginda Nabi Muhammad SAW. Di situ malaikat tersebut ditugaskan oleh Allah untuk apa? Mencatat itu orang, mencatat orang tersebut, namanya, bukan hanya namanya tok disebut, tetapi nama orang tuanya masing-masing. Fulan bin Fulan, Fulanah binti Fulan,
disebut satu persatu, walaupun itu nama-nama Jawa sekalipun, hatta itu namanya Paijo maaf, atau Bejo sekalipun, disebut oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Setelah itu malaikat setelah mencatat itu, malaikat mendatangi, mengunjungi makam baginda Nabi Muhammad SAW, menghadap baginda Nabi Muhammad SAW. Catatan tersebut diserahkan oleh baginda Nabi. Setelah itu dibuka itu catatan tersebut, kita yang penuh dengan dosa, kita yang penuh dengan maksiat, kita yang penuh dengan luar biasa kurang adabnya dengan guru, kurang adabnya dengan orang tua, nama kita disebut oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Dari lisan baginda Nabi, dari mulut yang paling mulia dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nama kita yang tidak tertulis, nama kita bahkan orang tua kita gak kenal, nama kita yang justru orang tua kita juga gak mengenal kita, disebut oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Bagaimana tidak bahagianya, bagaimana tidak senangnya, bagaimana tidak luar biasanya, nama kita disebut, orang tua disebut di hadapan melalui mulut baginda Nabi Muhammad SAW. Allahumma sholli wa sallim alaih. Bagaimana? Coba bayangkan, kita bayangkan, kita yang penuh dengan maksiat, kita penuh dengan angkara murka, ibadah kita, hikmah kita, sesuatu yang kita lakukan dipenuhi dengan nafsu, dipenuhi dengan tujuan-tujuan duniawi. Akan tetapi nama kita, orang tua kita disebut, diucapkan, dilafadzkan oleh seseorang yang dicintai oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Jelas tanpa ada keraguan. Bagaimana tidak ketika yang mengucapkan, yang menyebut nama tersebut orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahmat Allah turun, rahbarokah Allah turun. Maka dari itu Habibana Ali Sohibul Maulid ini menyebutkan az-zaman kulluh mal'ul aqdar wala yajilul aqdar illa dzikrul mukhtar sallallahu alaihi wasallam. Zaman dengan kekeruhan moral, dengan penuh dengan apapun masalah, apapun keadaan, ketika di situ disebut baginda Nabi Muhammad SAW, maka itu menjadi netral, maka itu akan menjadi solusi, maka itu akan menjadi suatu jalan keluar bagi kita. Mudah-mudahan apa yang kita panjatkan, apa yang kita lakukan pada malam hari ini menjadi salah satu apa yang disebut oleh baginda Nabi Muhammad SAW, yang di situ disebutkan oleh Habibana Ali Al-Habsyi, yang di situ menjadi solusi dalam kita terus menerus mahabbah kepada baginda Nabi, mahabbah kepada Allah, mahabbah kepada orang tua, birrul walidain, yang mana kita taat kepada orang tua pasti akan taat kepada Rasulullah. Orang yang taat kepada gurunya pasti taat kepada Allah. Orang yang taat kepada pemerintah pasti akan taat kepada Allah dan Rasulnya. Itu tidak akan berubah, itu tidak akan terpisahkan, karena itu suatu terkait terus menerus. Maka dari itu kita mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan munajat kita, melalui qasidah-qasidah kita, kita berharap barokah Allah turun di malam hari ini, rahmat Allah turun di malam hari ini, masuk ke dalam sarunubari kita, membukakan pintu-pintu hati kita yang keras menjadi lentur, yang lentur menjadi tambah lembut, sehingga keberkahan barang tersebut akan terus masuk ke dalam relung hati kita, masuk dalam darah-darah kita, masuk akan terus ke dalam batin kita, sehingga akan membawa kita di akhir zaman, akhir hayat kita mendapatkan berkah dari Allah, kita mendapatkan karamah dari Allah, yaitu suatu husnul khatimah,
yang didampingi oleh Allah Subhanahu wa taala melalui baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, didampingi oleh guru-guru kita, didampingi oleh orang tua kita, para walinya Allah dan para orang soleh. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما بعلم الله صلاة وسلاما دائما بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه. اللهم اجعل في طاعتك فرحي وسروري وفي مرضاتك جميع أموري. اللهم يا عليم بحالتي ومطلع على سرائري ونيتك لجميع حاجاتي واغفر ذنوبي وسيئاتي وتجاوز عن خطيئتي وزلتي وتقبل جميع سنتي وسامني بما مضى ما يدي واكتبني في ديوان سادتي واسلب سبيل النجاة في حياتي ومماتي. اللهم إني دامع بعطاء راهب برضا واستجل قضاء عبدت من عليها أسلك سبيل الهدى والقني بسويا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على الأرض أشرفنا فاتب علينا التوبة تنزل لكل خطا واستر لنا العورة ومن العهد واغفر لوالدنا ربي ومولودنا والأهل والإخوان وسائر الخلن وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين الأجمع من ربي اسمه فضلا وجودا من على باكتساب منا بالمصطفى رسولنا ضابي كل صلاة وسلام ربي عليه أجل الحبيب وآله وصحبه عدد توسيس به والحمد لله بالبدء والتنهي.